أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق. وجنى الجنتين دان. وبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن كاسرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. وبأي آلاء
أينان نطقتان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان